هواي تبكي؟ عراقي. بس مو كل العراقيين هواي يبكون. يبكون عراقي، ما يبكي بعيونه يبكي بقلبه. الدمع وانا خسرته هواي، وعلى رملة امل كل عمر وشلته. ما مرتاح، عيوني تستحي بس الدموع وكا. انا ردت انساك بس شوقك كبير، ردت اقول لك روح والفضة تعال. واريد انساك بس شنساك شنساه، انا اقلب بالصور واتقلب وياي. منين نجيب مثلك حتى ننساك؟ ومن مثلك يعوضك لو خسرنا؟ الشبه كل 40 حكاية تنقال، وذا واحد يصح كان انتظرنا. يعني مرة عند واحد عزمنا. نعم. مضيف القهوشي ماله، يعني هو اللي يدير القهوة وكذا، رجال كبير شايب، فانا عيني عليه، هو اللي يعدل الدار وكذا هاي. زين. والله بابا يشيل الجمر بيده، يشيله الجمر مش عليه، يشيلها يحضر من البلد وهاي يصفق. يرتبهن بيده. فعني ظلت ببالي الى ان جت القصيدة، قلنا لي لديهم موقده يقلب بجف النار. لديهم موقده يقلب بجف النار، كل عقلك يخاف ما تشوين. تعرف انا ليش بطلت اكتب قصيدة؟ من قناة كاظم اسماعيل قال. يعني احسن منك؟ طبعاً. ايست؟ لا مو ياسد، بس هو ما قال شيء، ما قال. معقولة؟ اجى طيفك يدق بالبوك، يا جسمي اللي دقه مقفل ابوك، ما فرشت جفنها لقيته محبوب، شاف الناس تشرب بالجماجم ماي، صح شمال هاي الناس وشماله شهر عاشور مع مشطوس، بحبوبه ظل عطشان يترجى يكت الغيم، عاين فوق شاف الغيم يلحس ما يحالوه، صفق راح على راحة وصرخ يا سي زيف ريتك ما افضحت اسرار، تدري الالهة عند الناس مكتوب. اكو واحد قاعد يكتب وراه شعر. وانت ما تحبني شلون؟ بالله وياك. امرا بيك ما امر باللي يحبوني، عفت اللي شروني ومن رد شلون، همس وبعد والنوب يشلوني، حبيتك شجاني وما حسبت حساب، خيعونك علي مو انا خيعوني، ما تحبني واحبك، والمصيبة النوب اريدك وانهزم من اللي يريدوني، ومن دونك صرت ما اعيش ويا الناس، وانت بكل سعادة تعيش من دوني، بأحزانك أود عيوني تبكي وياك، بأفراحك أبد ما تتبسموني، سمعوا أهلنا العشق دق الباب، ما خلوك أهلك ولا خلوك، ما خلوك أهلك حقهم يخافون، بس أهل محبتك صار ما تحن كلش هالأيام، وحيل تغيرت فيك المودة. تجر قلبي وتحبس الطرف الرموش، لا عينك تشبقه ولا تفده. وحركتك قليل وبين الطين، اشف بالعين اقول لها الماي صافي، انا بنفس الحجر ما اطيح مرتين، طحت مرة بعد ما اطيح كافي، زهقت الزمن طلعت روحه شلون، شرب دمي واقول له اشرب عوافي. امنيتك انت كشاعر عراقي؟ امنيتي احب. شو تحب؟ ما ادري، انا التجارب العاطفية قليله، يعني قبل يومين يلا صارحت امي. يعني شو اقول لك، ما اعرف.